عليكم؟ كي بقيتي في الصحه ديالكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله باحسن الاحوال. وتكونوا بهذا الكونفينمون ان شاء الله يدوزنا ربي كلشي على خير. غادي نقدم لكم ان شاء الله اليوم تارت سيترون اللي كتجي لذيذه، كنديرها بلا بارت بريزي، كتجي لذيذه فيها مقادير ما فيهاش بزاف. غادي نبداو ان شاء الله بلا بارت بحول الله، وباش نخليوها تبرد شويه في كونجاتور عاد نمشيو نكملوا. بسم الله على بركه الله. بالنسبه للاباط نحتاجو 250 غرام ديال الفرز من النوع الممتاز دقيق، 125 غرام ديال الزبده بدرجه حراره المطبخ، يعني نكونوا جبدناها قبل بشويه. غنحتاج البيضه، قبيصه الملحه، وثلاثه المعالق ديال كبار ديال السكر كلاصي. نبداو بسم الله. غادي ناخذ النواشف. غادي ندير في الاول كما كتشوفوا، غادي ناخذ في الاول الفرز ديالي بحال اللي كتشوفوا هكا. غادي نضيف فيه المليحه، غادي نضيف فيه سكر كلاصي، هادو راه 3 المعالق كبار ديال السكر كلاصي. غادي نديرها هنا في العجانه ديالي. انت يمكنكم تعجنوها بيديكم، راه ما كتحتاجش بزاف ديال هذا. غادي نضيف لها الزبده اللي عندنا هنا، تنخدموا مكينه. دابا من بعد ما دخلت لنا ديك راه كتبقى لنا مرمله بحال هكا. نوريكم كتبقى ديك الزبده مرمله شويه، بس با غراف. ودابا ملي غادي نديروا لها ديك البيضه ديالنا اللي كتشوفوا، غادي ندير البيضه هنا، نديرها تخدم غير شويه ماشي بزاف. اذا دابا وبعد ما تجمعت لنا العجينه هنا نوريكم كيف كتجي. كتجي على هذا الشكل. هانتو غادي ناخذها على هذا الشكل هذا، وغادي نحطها هنا. غنحط فيم اليمونتير ديالي بهذه الطريقه. غادي نديرها هنا، راها جامعه راسها، هي واحد هكا هذه كتشوفوا. غادي نغطيها فيم اليمونتير، وغادي ندخلها للثلاجه واحد نص ساعه، ونخرجها باش نخدموها. من بعد ما جبد لنا لاباط بريزي ديالنا من الثلاجه، غادي نحلوها من طابي فيم اليمونتير بحال كتشوفوا هكا. غادي نحاولوا ندهنوا السطح شويه هكا بالطحين، ونطلقوا العجين ديالنا على هذا الشكل. هي راه كتكون شويه لان كتكون عاجبنا من الثلاجه، كتكون شويه قاصحه. المهم نحاولوا هكا نطلقوها. السمك تنخليو ماشي بزاف، هانتوما كتطلقوها وهي كتطلق.
كتخليو بحال هكا، هانتوما كتشوفوا بحال هاد الشكل، ماشي ما يكونش غليظ. غنقط هاد البلاصه. انا بحيت غادي نديرها في لي مول الصغار، انا غادي نوريكم. و راني لي مول ما نديرهم لا بزبده لا والو، لان ديجا لاباط فيها زبده، يعني ما نخافوش ما تلصقش. غادي نقطع، ها شوف السمك اللي خليت بحال اللي كتشوفوا، ها انتم راه قلت يبان لكم. غادي نقطع هكا دوائر على هذا الشكل. وديك عاود لاباط اللي غتبقى لنا نعاود نقلمو بها بطبيعه الحال. غادي ناخذ هذه ديالي وهذه نجي لهنا، غادي نحطها على هاد الطريقه بحال اللي كتشوفوا، هكا بيديا شويه، هكا شويه بيديا بحال هاد الشكل. نبسطها شويه بطبيعه الحال على هاد الطريقه. غنعاود ندير معكم نفس الطريقه. غادي نديرو عاود هادي نحطها، نحاول نحطها في الوسط باش تجيني هكا، نعاود نبسط هكا. غادي ناخذ انا فرشيطه بحال هاد الشكل، هانتوما بحال اللي كتشوفوا. حتى هادي نكملهم كاملين بطبيعه الحال. غنعاود نزيد واحده اخرى بحال هاد الشكل، وهادي نبرك عليها بحال هكا. تنظن انا تكون الطريقه واضحه لكم، راه تجي هاد لاطاط كتجي لذيذه. هادي كوم ديسير في رمضان تجي فنه. اذا هادي ناخذ انا فرشيطه بحال اللي كتشوفوا، وهادي نجي ندير هكا باش ما تطلع لناش لاباط بحال هاد الشكل. اذا غادي نكملهم كاملين ونرجع معكم وندخلهم الفران يطيبوا على درجه حراره 180. غنشعلو غير لتحت معنا يطيبوا. نرجع معكم نديروا لا كريم ديال طارت سيترون ديالنا. دابا بعد ما طابت لنا لاباط ديالنا، ها لاباط بريزي شوف كيف كتجي، راه كتجي فنه، تكون بانت لكم، نتمنى تكون ان شاء الله بانت لكم. دابا نصوبوا لا كريم. لا كريم كنحتاجوا لها 2 صفر البيض، 2 معالق كبار ديال مايزينا، 2 قشور ديال 2 حامضات تنبشر لهم القشره ديالهم ونعصروا لهم لو جو ديالهم ديال الحامض، و4 المعالق ديال سنيده. وعندنا في التالي غادي نضيفوا معلقه ونص كبيره ديال الزبده حتى التالي. دابا غنبداو على بركه الله. غادي ناخذوا الحامض بحال اللي كتشوفوا، غادي نضيفوا له سنيده، القشور ديال الحامضات اللي درنا، جوج صفر ديال البيض، ولا البيض ديالو راني احتفظت به واللي غادي نصوب به البلونيج. وغادي ناخذوا 2 معالق كبار د المايزينا، غادي نخلطوا كلشي مزيان بحال هذا الشكل حتى هذا ينسجموا مع بعضياتهم مزيان. دابا غادي نمشيو نديروهم فوق البوطه باش تعقد لنا شويه. من بعد ما درنا دابا نديرو فوق البوطه ونخليوه حتى يعقد شويه مع التحريك المستمر.
ما نخليوش يقصح بزاف، غير شويه. هذا تعطي ديك لوغو ديال السيترون، كتجي هائله، ولا الباط كتجي مرمله وفنه. معقدتنا غادي نزيد لها 2 معلقه ديال الزبده ونحركها مزيان بهذا الشكل. هذيك الزبده كنلوحو الزبده مباشره من بعد ما صافي. دابا وجدت لنا لا كريم ديالنا. بعد ما عقدت لنا لا كريم ديالنا كيف كتشوفوا نتوما، حاولوا نيت هذا ما تخليوهاش تقصح بزاف. ومن هذه ديال الزبيده هادشي هي هادي ناخذوا لاباط ديالنا بهذا الشكل، وغادي نضيفوا لها لا كريم هكا. نحاولوا نفرقوا في الجوانب على هذا الشكل هكا. غادي ندير لهم نفس الطريقه كاملين. وانتم انا درت 2 حامضات، نتوما يمكن لكم تزيدوا اكثر على حسب العدد اللي عندكم ديال لاباط بريزي. صافي دابا انا ان شاء الله غادي نكملهم، وهذه نرجع معكم باش نوريكم نطلعوا بلونيج ونديرهم فوق منهم. من بعد ما صوبنا لا كريم غادي نمشيو نصوبوا بلونيج. غادي ناخذوا 2 صفر ديال البيض بحال هكا. غادي ناخذوا قبيصه د الملحه بهذا الشكل. غادي نطلعوا بلونيج ديالنا باش عاد نبداو نضيفوا لهم واحد 4 معالق ديال السكر كلاصي، وغادي نضيفهم تدريجيا ماشي في دقه واحده. اذا نبداو بسم الله. اذا من بعد ما طلعنا البلونيج دابا غادي نبداو نضيفوا السكر ديالنا تدريجيا. كنعرفوا ها هو كيدير لنا واحد ان بيك، لو بيك ديال الوازو. صافي كنعرفوا بان البلون ديالنا وجد. دابا هادي نمشيو نديرو في جيب الحلواني ونديرو. سينو الا ما كاينش جيب الحلواني تقدروا ديروه بالمعلقه، وانا نوريكم بالفرشاطه كيفاش ديروه. ما درتهم جيب الحلواني على الطريقه. هادي ناخذ وهادي نبقى ندير هكا بحال هاد الشكل باش نجي ندير بحال دابا ان شاء الله غادي نكملهم وغادي ندخلهم للفران. هتشعلوا غير الفوق باش يتحمر لكم من الفوق، ونخرجهم نوريكم الطريقه النهائيه ديالهم. هادو هما لي طارت سيترون اللي صوبت معكم. تنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتجربوهم. راه كتجي لاباط بريزي لذيذه، وإلا عجبوكم ما تنساوش تابوناو وديروا جيم وتفعلوا الجرس باش ان شاء الله يوصلكم ديما جديد. على بروشين فيديو بحول الله.